سلام حبيباتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. واللي ما مشاركش في القناه ديالي يشارك ويفعل الجرس باش يوصلكم الجديد. وما تنساوش لايك اللي عجبكم الفيديو. اليوم غنديروا وصفه للكحه او الكحبه اللي جربتها والصراحه وافقتني وقلت علاش لا اللي ما نشاركهاش معاكم. وصفه اللي سهله مهله يعني ومقاديرها موجوده عندنا في الدار، وخصوصا دابا الليمون راه موجود يعني فيها الليمون والثوم. ونمشيو على بركه الله باش نوريكم كيفاش غنديروا الوصفه. هنا كما شفتوا خديت داك الكاس ديال الليمون، درتو في واحد الكسرونه، قشرت داك الفيق ديال الثومه، غادي نحكو فوق هاد الكاس ديال الليمون ورجع لكم. صافي هنا من بعد ما حكيتو كما شفتوا حكوه بحكاكه رقيقه. غادي نديرو دابا فوق البوطه وغنخليه حتى تشوفوا داك الليمون تبخ وتبدل اللون ديالو. غنوريكم الشكل كيفاش وغنوريكم المراحل كيفاش غادي نطيبو. كما شفتوا هنا بدا تيغلي هكا غير من الجنيبات. هنا كما شفتوه بدا كيغلى هكا من الجناب. ما قطعتش الفيديو بزاف باش ما يضيعوش لكم المراحل. هنا كما شفتوا بدا كيتبخ مزيان حتى كيولي ليا هكا. صافي تنطفي عليه البوطه وتنحطو. انا الشكل النهائي ديالو حطيتهم فوق البوطه. غادي نديرو في واحد الكاس كما شفتوا، غنحطو في واحد الكاس ومن بعد غنجيب واحد المعلقه ديال عسل حار. ندير العسل في الليمون هو باقي سخون باش يذوب ليا مزيان. صافي ونخليه حتى يبرد، يعني ماشي تيبرد غير تيدفى واحد شويه. وصفه اللي فعاله وزوينه وجربتها عاده حطيتها لكم. يعني الوصفات اللي كنحط لكم كيكونوا مجربين مني انا، حتى كنجربهم وكيوافقوني عاد كنحطهم لكم. وصفه اللي جربتها صراحه وعجباتني وقلت علاش لي ما نشاركهاش معكم، خصوصا دابا راه البرد وسيمرضوا لنا الوليدات بزاف، يعني كيضربهم البرد كتجيهم الكحبه. جربوها وان شاء الله غادي تعجبكم والله يجيب الشفاء للجميع. وكي قلت لكم كتشرب لمده 3 ايام، يعني كل نهار تديروا كاس ديال الليمون في الق ديال الثوم. وما تنساو